لو عديت على كورنيش النيل في انتقالاتك اليومية في القاهرة، أكيد لاحظت حواجز حديد حاجبة النيل وإعلانات لمشروع ممشى أهل مصر والهيئة الهندسية للقوات المسلحة. ولو أخدت عربية أو أتوبيس شمال الكورنيش، هتلاقي المرحلة الأولى من الممشى اكتملت. الشكل ده من المشاريع ممكن نسميه تسليع الفراغ العام، وهو إن الحكومة تبدأ تشوف إن الفراغ العام ما ينفعش يبقى بدون عائد. يعني مثلا اتحول ميدان عابدين من حديقة مفتوحة للجمهور لحديقة مقفولة بيدخلها الناس بتذاكر، رغم إنه اتبنى فيها أكشاك بتتأجر للأكل والمشروبات. تاريخيا القاهرة ما كانتش بتطل على النيل مباشرة، اتوسعت دايما في اتجاه الشمال الشرقي. في خرايط الحملة الفرنسية هنلاقي كورنيش القاهرة خالي من المباني باستثناء الميناء القديم في حي بولاق والعلا. أحياء العجوزة والدقي كانت غرقانة في مية النيل. حي جاردن سيتي كان مزارع مليانة برك من الفيضان. حتى جزيرة الزمالك كانت أرض فاضية. ما ظهرش للأحياء دي معالم عمرانية لغاية النص التاني من القرن ال19، وقت تخطيط القاهرة الإسماعيلية والأحياء المجاورة، ووقتها ما كانش فيه طريق الكورنيش المجاور للنيل. في خمسينات القرن العشرين افتتح عبد اللطيف البغدادي وزير الشؤون البلدية طريق الكورنيش ضمن برنامج إعادة تخطيط الطرق المرورية في القاهرة. ادى الكورنيش للقاهرة واجهة نيلية ممتدة من الجنوب في حلوان للشمال عند القناطر الخيرية، ولأجله اتهدمت مباني كتير كانت مطلة على النيل. وجزيرة الزمالك جذب فراغها العمراني السكان للتمشي جنب النهر، وطبعا جذب المستثمرين العقاريين لبناء خط أبراج القاهرة الشهير. واستمر الصراع على استخدام الكورنيش ما بين الإبقاء على مساحات مفتوحة للناس أو خصخصتها للنوادي المهنيين والمطاعم والكافيهات العايمة، لدرجة قفلت الكورنيش بشكل حجب النيل تماما. في 2016 وزارة الري ومحافظة القاهرة نفذوا مشروع ممشى أهل مصر في نسخته الأولى. الوزارة عندها ولاية على نهر النيل والشاطئ، والمحافظة عندها الولاية على الرصيف. التعاون ده وفر تمويل كافي للمشروع قبل ما يختلفوا على مسؤولية الإدارة وامتياز الحصول على الأرباح. في البداية منحت المحافظة إدارة الكورنيش لشركة خاصة، ولما فشلت تولت المحافظة المهمة. ولما فكرت المحافظة تبني أكشاك أكل وشرب تأجرها، طلبت وزارة الري أرباح الإيجار بحجة إن الممشى من اختصاصها، واتلغى قرار بناء الأكشاك. وتدريجيا اتدهور حال الكورنيش، المساحة الأكثر أهمية ومركزية في القاهرة، لعدم تحديد جهة واحدة لإدارته. في مشروع الكورنيش الجديد حاولت الحكومة تقدم طريقة مختلفة لتمويل وإدارة الكورنيش. كلفت هيئة المجتمعات العمرانية التابعة لوزارة الإسكان بالإشراف على المشروع. وانتشرت أخبار عن منح إدارة الممشى وتسويق محلاته لشركة سيتي إيدج، وهي شركة أنشأتها هيئة المجتمعات العمرانية مع بنك الإسكان والتعمير. وهو ده بالظبط المقصود بتسليع الفراغ العام. عملية التسليع دي هتأثر مثلا على واحدة من أهم استخدامات الواجهة النيلية للقاهرة، وهي رحلات الفلوكة. لما سألنا معاون وزير الإسكان للبنية التحتية إن كانت المراكب الشراعية هتفضل جزء من ممشى ولا لأ، قال لنا إن أي حد واقف على النيل بدون ترخيص هيمشي، والشركة المتولية إدارة الكورنيش هي اللي هتحدد مين يشتغل وتكلفة الإيجار. النهج نفسه هيتبع مع كل المشروعات المتواجدة على كورنيش النيل، سواء كانت أندية مهنيين أو منشآت خاصة. كمان ممكن الممشى يبعد عنه سكان القاهرة لما يواجهوا صعوبة في الوصول ليه، في وجود طريق الكورنيش اللي تصمم لحركة المرور بشكل سريع مع عدم وجود كباري مشاة كافية. ومع الوقت يتحول لمكان حصري لملاك السيارات. لكن بغض النظر عن التخيلات المختلفة، الممشى هيفضل مساحة لسكان القاهرة عشان يزوروا النيل من خلاله، وهتفضل أسئلة المدينة وإدارة فراغاتها العامة وحق سكانها في المشاركة في تطويرها مطروحة إلى حين.